مكتوبة لك تبقى إلي ومقسومة لك تبقى حبيبي، نص الثاني وتوأم روحي، أنا مريضك وانت طبيب. لآخر يوم بهاي الدنيا محتاجك ما أشبع منك، انت مفصل لي يا حبيبي طعم الدنيا لقيته بحبك. قافل على حبك صدق قافل، أعشق انك عيش كتاب واريدك بس لي وحدك، تبقى بالقلب وحدك، روح وما أحبب قدك واريدك بس لي إلك. مرحبا أصدقائي، كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا مناح. بدي هالفيديو يتفجر لايكات، أي حدا عم بيشوف الفيديو هلا يحط like مشان نوصل أول يوم ل10,000 like، يعني إن شاء الله بتمنى هالشي. دخيل ربكم عن جد انتم أحلى عالم، شكرا على الدعم، برجع بقول لكم إياها مرة ثانية، شكرا شكرا. وإن شاء الله في مفاجآت كثير لقدام، انتظروا غنيتي الخاصة. إذا شفت في دعم وفي شغلات حلوة رح نزل غنيتي الخاصة. في غنيتين، واحدة رح تكون مع نور الزين وواحدة رح تكون مع روجيل الخوري، فاستنوا وترقبوا كل جديد، وبتمنى تدعموا هذا المقطع.